Yes. احنا ارهاب نعرفوا له مليح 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 في امريكا، نعرفوا كيفاش نصنعوه and نعرفوا كيفاش نحاربوه and نعرفوا كيفاش نخدموا به. ياك كنت تقول الدول الافريقية ما فيهاش الديمقراطيه، لكن هنا مديت صوره سيئه على الديمقراطية في الولايات المتحدة الامريكيه، سي ترامب. ديمقراطية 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 what؟ ديمقراطية كما محاربة الإرهاب هي ورقة نستعملوها، ورقة نستعملوها للضغط على الدول اللي عندهم بترول and الغاز، ندخلوا ونديروا حروب، حروب كبيرة، وهكا نزيدوا عهدة أخرى خاصة للعرب خاوتكم. علاش ما راكش حاب تخرج من البيت الابيض؟ الشعب الامريكي اختار جو بايدن، ولكن انت ما حبيش تخرج من البيت الابيض. Yes، على بالي. What? Okay. Yes، على بالي، على بالي بلي الشعب ما فوتاش عليا، حتى مرتي كما تقولوا هذيك اللفعة المسمومة ما فوتاتش عليا، لكن كاع the president عندهم زوج عهدات، كيفاش انا عهدة واحدة؟ هذه ماشي ديمقراطية، ماشي ديمقراطية. إيه، بالعقل بالعقل سي ترامب، فقط على البلاطو فقط حبيت نسقسيك، يعني انا فهمت من كلامك انه نهار الاربعاء ما راكش معول تخرج من البيت الابيض. Anyway, the president is Donald Trump. لكم في علمكم أنا ما راحش نخرج من البيت الأبيض. Okay? Okay. And كادنا. مستر لامين، تشفى عليها سلسلة كادنا؟ ليه؟ All right. Yes. بدروها. اللي غلقوا بها على سي لامين كان معكم في الاجتماع سي لامين؟ No، سي لامين صديقي ما كانش معنا، لكن تفاهمنا نتلاقاو في الشروق نيوز. اذا مستر ترامب، وش كذلك تفاهمتوا مع النواب؟ Yes، اتفقنا باش يديروا زيارة لأمريكا، يديروا دورة تكوينية، دورة تكوينية في لأصحاب الرقاب الحمراء في تخصص غلق the White House. يعني حتى اخلاقيات النشر على تويتر والفيسبوك وحتى اليوتيوب ما احترمتوهمش. No، mister بلال، أنا عندي ذباب إلكتروني نخلصه ويكتب واش نحب. فقط سي ترامب، مادام راك معنا في تويتر، غنقول لك تويتر انت كنت اعترفت بالصحراء الغربية مديتها لمحمد السادس عبر تويتر. الان هل الاعتراف هذا مازال ولا راح؟ كي ندير l'application تاعي جديدة. Yeah. اذا سي ترامب، علاش راك تشطح؟ راك هنا في استوديو الشروق، ما راكش في الولايات المتحدة الامريكية ولا ماكش في ما راكش في الحملة الانتخابية ديالك. وعلى كل حال نشكرك على هذه الرقصة هذه اللي تفاعل معها الجمهور كذلك. شكرا مستر بلال، المرة القادمة نشطح لكم علاوي شاوي واي واي راي راي. اذا تقدر تخرج مستر ترامب No، ما نخرج والو، نقعد هنا، نقعد هنا، كما تقولوا هنا يموت قاسي. ولكن راك هنا في الشروق، ما راكش في الولايات المتحدة الامريكيه، ما راكش في ال White House مستر ترامب. OK، مزيان ذكرتني مستر بلال، مزيان. نعم. مستر لامين. Oui. تروح معايا نديرو دورة ولا ما كان؟ ندي معايا صاحبي عمر. Oui. معايا امريكان. انا نجي معكم عندي. نقلشك كيما تقولوا، نقلشك. نجي نبدلو شويه. مستر عمر. Parce que ترامب يمد برك. مستر عمر. نعم. تساعدني نغلقوا؟ هاني معاكم، ما يعرفوا غير يغلقوا. يلا معنا. هاي راني معاك انا. اعطيني يدك، اعطيني يدك. هذيك يدي. اعطيني كاميرا هنا باش نديروا اتفاقية انا ومستر عمر. تبقى اتفاقية تغلقوا الكونغرس. باش نغلقوا الكونغرس كيما غلقوا الكونغرس تاع لاليتي. مستر ترامب، نشكرك على قدومك لشروق نيوز. شكرا شكرا مستر بلال. هيا bye. السلام عليكم.